بسم اللہ اللہ اکبر. یہ چوتھا بھائی. بسم اللہ اکبر. یہ چوتھا سٹارٹ ہوا. اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. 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 اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ پانچواں بھائی. اللہ اکبر اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اللهم اغفر له وارحمه وانت خیر الراحمین. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حليم يا كريم اشفي المرضى ومرضى المسلمين. اللهم عذب الباس رب الناس واشفي أنت شافي لا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين. يا حليم يا كريم يا حليم يا كريم اشف المرضى ومرضى المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والله خير الرازقين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم اغفر له وارحمه وأنت خير الراحمين، يا حليم يا كريم اشف المرضانا ومرضى المسلمين، اللهم زد في رزقي، اللهم زد في عمري، اللهم زد في عزتي، اللهم زد في صحتي، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اللهم زد في رزقي، اللهم زد في عمري، اللهم زد في عزتي، اللهم زد في صحتي، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اللهم زد في رزقي، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، یہ چھٹا بھائی، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، یا حلیم یا کریم اشف المرضانا ومرضى المسلمین، لا الہ الا انت سبحانک انی كنت من الظالمین، واللہ خیر الرازقین، اللہ یرزق من یشاء بغیر